كشف الاتحاد الافريقي لكرة القدم النقاب عن الشعار المعتمد لدورة كأس افريقيا في دورته المقررة التي ينظمها المغرب نهاية السنة الجارية، ولكن اختيار الزليج رمزا لهذه المنافسات لم يمر مرور الكرام وأحدث موجة جدل لم تنتهي بين المغاربة والجزائريين. مشاهدينا، طبعا الزليج معروف بألوانه وأشكاله المميزة ولم يعد خافيا بسبب ذلك الجدل المستمر، فهكذا ظهر الشعار التذكاري للمنافسات الإفريقية بشكل رسمي وأصبح متداولا عبر المنصات واجتماعات المسؤولين في الكاف، ورمزا سيكون حاضرا طيلة المنافسات الإفريقية التي ستنطلق في 21 من ديسمبر القادم وتستمر حتى 18 من يناير عام 2026 في المغرب. الاتحاد الافريقي لكرة القدم، ورغم ان الزليج محل جدل بين الدولتين او محل جدل بين الدولتين الجارتين، فقد كتب عند تقديمه للشعار المميز لهذه الدورة ما يلي: شعار كأس الأمم الإفريقية 2025 المستوحى من فن الزليج المغربي يرمز إلى الوحدة والإبداع. أما الكأس التي أعيد تصميمها أيضا فهي تعكس مكانة وهيبة البطولة. شعار كأس أفريقيا بالزليج طبعا حظي بإشادة واسعة داخل المغرب وخارجه، باعتباره يعكس الهوية الثقافية المغربية بشكل مميز ويبرز فن الزليج كعنصر تراثي أصيل للمغرب، باعتبار أن